العمى. معقولة؟ معقولة؟ خير شو في؟ ولك هذا المنطق تبعي نفس الزون، نفس اللون ونفس الزرار. شو عم تحكي انت؟ هذا مستورد من برا. لك شلون مستورد وما مستورد؟ عم اقول لك هذا المنطق الي انسرق مني الجمعة الماضية لما كنت عم دلب صلاح، عم صلح دولاب مديرنا. ليكو ليكو لك شوف مدروس من جوا هالجيبة درزتها ام زكي قبل السرقة بيوم. لا تواخذنا معلم، اكيد صار سوء تفاهم. شو يعني؟ يعني اكيد شيء ابن حرام باعنا اياه. شو ما فهمت شو يعني كمان؟ اخي طالما المنطق لك خده، ما بدنا منك لا ابيض ولا اسود. هيك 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 بيحكوا الناس الاوادم. فهمت؟ حاضر حاضر حاضر.